الإخوان والأخوات، قبل ما نكملوا هذا الفيديو راه عندنا واحد الموقع إلكتروني كنبارطاجيو معكم فيه المعلومات بالنسبة للميكانيك وإلى آخره، كل شيء يعني تدوينات باللغة العربية الفصحى. الرابط ديالو غتلقاوه في الصندوق ديال الوصف أو في أول تعليق. مرة بقاو تزورونا في ذاك الموقع، إلا مشات القناة تلقاو الموقع. السلام عليكم الإخوان والأخوات، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا جديد ديال اليوم. الفيديو ديالنا ديال اليوم غادي نهضروا على واحد المشكل اللي كيعانيو منه بزاف ديال الناس، اللي هو الريحه ديال ليسونس او الريحه ديال المازوت داخل السياره. والريحه ديال ليسونس او الريحه ديال المازوت ملي كنطلق سطوفه الشوفاج، او في الصيف كنطلق الكليماتيزور، كتولي تدخل ليا ديك الريحه ديال المازوت او ليسانس للغرفه ديال القياده. او الريحه ديال المازوت او ليسانس كتكون عندي على طول، واخا الطوموبيله ساكته كتكون عندي داخل الحجره ديال القياده. او ملي كنكون كنتمشى بالطوموبيل وكنكسيري الشراج مبلعين، كتولي الريحه ديال الحراق سواء ديال المازوت ولا ديال ليسونس كتدخل ليا الحجره ديال القياده. كيفاش نعرف هذا المشكل منين جاي، وكيفاش ندير نعالج هذا المشكل، وشنو هما الاشياء اللي خصني نرد لهم البال والى اخره. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم كل مشكل ديالاش. اي حاجه كتشعلها كتشم معها الريحه ديال المازوت ولا ديال ليسونس، هذا المازوت منين كيجي، هذا ليسونس الريحه ديالو منين كتجي والى اخره، كلشي غنشرحه لكم في هذا الفيديو. ما تمشيوش بعيد. قبل ما نكملوا هذا الفيديو الاخوان، رانا كنديروا بيع قطع غيار السيارات وجميع الزيوت ديال المحركات، فيدونج كومبلي، فلترات، اي قطعه ديال الغيار ديال السيارات رانا كنبيعوها باثمنه جد مناسبه. كاين عندنا الحاجه الكاليتي وكاين عندنا الحاجه العاديه، وكنديروا الارسال لجميع انحاء المغرب. واللي بغى شي بياسه يحاول انه يتواصل معايا على هذا الرقم اللي غيبان له هنايا في الشاشه. اول حاجه الاخوان هو ملي كنشعل سطوفه اللي هو الشوفاج، كيولي داك الريح كيدخل معاه الريحه ديال المازوت حي او الريحه ديال ليسانس حي. هذيك الريحه منين كتجي؟ دائما الاخوان السيستم ديال الفيول في الموتور او في الكابو ديال السياره كيكونوا عندنا فيه مواسير، تيوات. تيو جاي من الريزيرفوار لا رومب، ولا تيو جاي من الريزيرفوار البومبا ديال المازوت، او تيو جاي من الريزيرفوار الكاربيرايتر، او تيو ديال المازوت جاي من الريزيرفوار لا رومب في الطوموبيلات ديال ليسونس والى اخره. هاد التيوات هادو مع الدرجه ديال الحراره المرتفعه السخونيه مع الوقت هاد التيوات كيموتوا. تيو كيكون مزير بواحد الكوليه، هذاك التيو ملي كتكون مزير عليه بواحد الكوليه كيخرج من لهنايا ومن لهنا، وداك التيو الفم ديالو من لهنا كيتشق. ملي الفم ديال داك التيو كيتشق، ملي الضغط كيطلع ليا في السيستم ديال الفيول سواء في المازوت ولا في ليسونس، هنا كيولي يخرج ليا المازوت حي او كيخرج ليا ليسونس حي، سواء التيو اللي جاي للبومبا، سواء التيو ديال الروتور، سواء التيو اللي غادي لارومب، سواء التيو اللي خارج من الفلتر والى اخره. كيتشق مع الضغط العالي كيولي يخرج ليا المازوت او كيولي يخرج ليا ليسانس. وملي كنشعل لا كليم او كنشعل الشوفاج كاينه تما الرياحه كتشفط الهواء من برا وكتدخلوا ليا الحجره ديال السياقه، عفوا الكابينه ديال السياقه، وانا كيولي كيحمقني هذاك الريحه ديال المازوت اللي هو حي او الريحه ديال الليسانس اللي هو حي. كاين واحد البلان اخر اللي هو خصك ترد منه حتى هو البال. ملي كنشعل لا كليم او كنشعل الشوفاج كيولي يدخل ليا داك الريحه ديال المازوت حي او الريحه ديال الليسانس حي. في المازوت دائما كيكون مشكل في دوك التيوات الكحلين نتاع الروتور ديال لي زانجيكتور. دوك التيوات الكحلين نتاع الروتور ديال لي زانجيكتور
في المازوت، كيوليو يدفقوا ليا المازوت في الطابه نتاع لي زانجيكتور. المازوت كيتجمع تما، ملي الموتور كيسخن المازوت كيبدا يطبخ، كيعطي الريحه. ملي كيولي يعطي الريحه ديال المازوت، هذاك الفوار ديالو ملي كنشعل انايا الشوفاج او لاكليم في الصيف، كتبدا تدخل ليا ديك الريحه ديال المازوت للغرفه ديال السياقه. في ليسونس لا، في ليسونس واحد الشكل اخر اللي هو ملي كنشعل لاكليم او كنشعل الشوفاج، كتولي تطلع ليا تدخل عندي ديك الريحه ديال ليسونس اللي هو حي. هنا كيكون عندي المشكل في لا رومب كيكونوا لاصقين فيها لي زانجيكتور. هادوك لي زانجيكتور كتكون عندهم الرونديله، كتكون عندهم واحد الرونديله. هذيك الرونديله ملي كتموت كيبقى لانجيكتور يخرج ليا ليسانس. داك ليسانس كيتجمع ليا فوق الطابه ديال لي زانجيكتور، فوق الكاش سوباب، وكيولي يعطي الريحه، حيت الريحه ديال ليسانس مجهده بزاف على الريحه ديال المازوت. الريحه ديال ليسانس كتسرح، تفهمنا؟ ملي انت كتشعل لاكليم او كتشعل الشوفاج، كتولي هذيك الريحه كتدخل لك مع داك الريح اللي كيدخل لك للسياره، وهنايا كتبدا ديك الريحه كتسطيك. واحد البلان اخر عاوتاني كيوقع في السيارات ديال المازوت، اللي هو ملي كيموتوا الرونديلات ديال النحاس اللي كيكونوا عند لي زانجيكتور، الرونديلات ديال النحاس، هذوك رونديلات ديال البريسيون، ملي كيوليو كيموتوا، ملي كيترش الديزل داخل الغرفه ديال الاحتراق، كيوقع واحد الضغط. هذاك الديزل اللي كيشيط ما كيتحرقش، كيولي تبريسا مع الريح، كيرجع يولي يخرج ليا مع الانجيكتور، كتلقى مع شويه الزيت كيتجمع ليا فوق الكاش ديال السوباب، كيولي يتجمع ليا تماك. وهنا ملي كنشعل السطوفه او كنولي كنشعل لاكليم، كتولي تحمقني هذيك الريحه ديال المازوت. اجيو دابا نهضروا على واحد البلان اللي هو طونوبيل ملي كنكون كنتمشى بها، سواء ديال ليسانس او ديال المازوت، كنحل الشراجم، كيولي يدخل عندي الريحه ديال الحراق، الريحه ديال الحراق او الريحه ديال الدخان ديال العادم كتولي كتدخل عندي. شنو هو المشكل؟ منين كيجي ليا المشكل؟ المشكل هنايا فهو بسيط جدا، ركز معايا مزيان. يا اما عندك الشاقمه من التحت متقوبه، ما كتغوتش ما كديرش الحس، وانما كتخرج الدخان، وداك الدخان كيتمشى ليك مع يعني كيدوز ليك تحت الكاروسري، وكيولي يطلع ليك مع الشراجم ملي كتحلهم. او حاجه اخرى، كتكون عندي الشاقمه داخله بزاف تحت الباراتشوك اللور، داخله بزاف تحت الباراتشوك اللور، والفم ديالها ما غاديش هكذا، وانما غادي هكا عوج. يمكن كانت تهرست وسوداوها، يمكن ريباراوها، يمكن وملي داك الدخان كيخرج كيولي يضرب ليا في الباراتشوك ياك، وكيولي يدوز ليا تحت الكاروسري، وكيولي يتصرف وكيدخل ليا مع الشراج. كاين واحد المشكل اخر اللي هو عندي طونوبيل الشراج مبلعين كلهم، ولكن ملي كنشعل لاكليم او السطوفه كيولي يدخل ليا الريحه ديال العادم للسياره لداخل. هذاك العادم منين كيجي؟ غير ملي كنشعل لاكليم او السطوفه كيولي يجيني هذاك الريحه ديال داك الدخان. هنا خمم معايا مزيان وفهمني اش غنقول لك. داك الدخان منين كيجي؟ كيجيك من الكوليكتور ديال ليكزوست، الكوليكتور ديال الشاقمه، كيجيك من الكوليكتور ديال الشاقمه. كيولي هذاك الكوليكتور كيكون عنده واحد الجوان، هذاك الجوان كيكون تنكل مات، خاصك تبدلو. ملي ما كتبدلوش مع البريسيون الضغط عالي ديال ليكزوست كيولي يرجع ليك هذاك الدخان من الكابو. ملي كتشعل لاكليم كيولي يدخل ليك للداخل، وبعض الخطرات بلا ما تشعل لاكليم كيولي يدخل ليك هذاك الدخان. كاين واحد المشكل اخر عاوتانية، الشراج مبلعين ما شاعل لا لاكليم لا والو،
وهذاك الدخان ديال العادم كيولي يدخل ليا الغرفه ديال القياده، وهذاك الدخان كيولي كيسطيني وكيحمقني. منين كيجي؟ هنا ركز معايا مزيان. اما كيدخل ليك من الفتحات ديال الشوفاج ولا كليم، اما كيدخل ليك من الفتحات اللي عند رجليك لتحت، اما كيدخل ليك من اللور، الفتحات ديال التهويه اللي كيكونوا في لامال، الفتحات ديال الضغط. ملي كتحل الباب وكتسد الباب باش ما يبقاش الضغط مجموع، كيكونوا عندنا واحد البوابات في لامال. هذوك البوابات الى شي ريشه منهم محيده، كيولي داك الدخان ديال العادم كله كيدخل ليك للغرفه ديال القياده. تفهمنا؟ هذا الدخان. اجيو دابا نرجعوا الطوموبيل كنسوق وعندي فيها الريحه لداخل ديال المازوت او الريحه ديال ليسونس، انا ما شاعل لا كليم ولا شوفاج. منين كتجيني؟ هنا ركز معايا مزيان. هاد الريحه ديال المازوت او ليسونس كتكون معاك داخل الحجره ديال السياقه على طول، والطوموبيل ساكته ولا مديماريه. منين كتجي لك؟ كتجي لك من اللور، من تحت الكوسان ديال الركاب ديال اللور. غتحل الكوسان غتلقى غلاقه، جوج ديال الغلاقات، غلاقه هكا في اليمين وغلاقه في اليسار. هادوك الغلاقات اما غتلقى تيو اللي كيخرج المازوت ولا ليسونس كيديه للموتور غتلقاه كينفس، اما التيو اللي في الغلاقه الاخرى نتاع الروتور غتلقاه كينفس. لقيتي هذاك الشيء كله ناضي كناضي، غادي غتحل الغلاقه ديال الريزيرفوار هكا تحت الكوسان، كتشوف الجوان اللي كيكون فيه، الرونديل اللي كتكون فيه. الا كانت ديك الرونديله منكوله مشات ماتت، هذاك الضغط راه كيخرج ليك للقمره ديال السياقه، الضغط اللي كيكون مجموع في الريزيرفوار، وكينتج عندك الريحه ديال المازوت او الريحه ديال ليسونس. هذاك الجوان كيكون في اليمين وكيكون في الجهه الاخرى ديال اليسار، كيكونوا عندك جوج بوشونات. وصلنا لنهايه ديال الفيديو. بارطاجيو المعلومه مع الناس اللي ما عارفينش، والله يعاونكم حتى شي فيديو جاي ان شاء الله.